انت؟ ايه؟ المزيكا خلصت هنعمل ايه؟ لا نعيدها من الاول عادي ما فيش حاجه. يا سلام. شايف البامبرز اللي انا لابسه ده كبير ازاي؟ ايوه بقالي 3 ايام بعمل كل حاجه فيهم كفي عادي. ايه يا عم ده؟ امال ايه اللي بينقط ده؟ لا ده بتاع التكييف. والله يا عم انت عسل. والله انت اللي عسل. ربنا يخليك. احنا نبقى اصحاب بقى. ليه ما نبقى اعداء؟ نبقى ايه؟ اعداء. ايه الطفل ده؟ الطفل ده اعداء ليه يا ابني؟ احنا لسه في اول يوم في الحضانه نبقى اصحاب. ماشي ماشي. انت اسمك ايه بقى؟ انا اسمي شعبان. ايه ده؟ في اب يسمي ابنه الطفل البريء الصغير شعبان؟ يا عم انا افضل طفل من اكيد هكبر. لا لا انت باباك عايز يعقدك. يعقدني ايه يا عم؟ امال انت اسمك ايه؟ اسمي نجفه. انا مش هرد عليك. لا لا ده الدلع، انما الحقيقي هشام. شام. شام. بقول لك ايه ده؟ ايه انت مال سنانك صفره كده ليه؟ لا يا عم الصفره. لا انت بتاكل حلويات. لا والله العظيم. لا دي مش شوكولاته. والله ده مش شوكولاته. والله مش شوكولاته. والله ده مش شوكولاته. مش شوكولاته. والله لا. امال من ايه؟ مش سجاير. ايه الطفل ده؟ ايه الطفل اللي انا قابلته في الحضانه ده؟ يخرب بيتك سجاير. خد اقول لك على حاجه، بما اننا بقى بقينا اصحاب. قول قول. انا هقول لك على سر خطير. قول. انا في واحده بحبها قوي قوي. وهي بتحبك؟ بتموت فيا. يا لهوي. اقول لك على سر اكبر. قول. بستني. البت دي معانا في كي جي 2؟ لا في رابعه حقوق. ايه الطفل ده؟ ايه الطفل الاسطوره اللي انا قابلته في الحضانه ده؟ يا حول الله، ده انت غريب قوي. اما لما انت في كي جي 2 وبتشرب سجاير وبتبوس بنات، اما لما تبقى في ثالثه ثانوي هتعمل ايه؟ هتزرع بانجو؟ يا عم بانجو ايه يا عم انت؟ انا على فكره حبيب الله. بجد؟ والله. ليه بتعمل خير؟ خير ايه؟ مش الاطفال احباب الله؟ ايوه. انا طفل ابقى حبيب الله. صح. وانت؟ انا حبيبه العدلي. امال انت فاكر ايه؟ ايه ده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ بص المدرسه جه، يلا الرابعه. يلا اركب اركب. بقول لك اركب وانا هعمل السواق. ماشي تمام. يلا يلا. ايه ده؟ ايه ده وقفت ليه؟ اشاره. اشاره ايه ده؟ كمين يا ابني؟ طب ارمي بقى الوزن التقيل لنتقفل. انا مهما تخنت رفيع وانا مهما عليك مش فوق. يا زيزو. ايه يا يوسف؟ تعالى بقى. انا جاي اهو. ما يستهلوتي ما يستهلوتي ما يستهلوتي. يلا بقى نشغل اغنيه حلوه كده ونقعد نرقص عليها. لا لا انا مش هسمع اغاني تاني خلاص. الاغاني دي حرام. كل يوم تسمعني اغاني وتطلع حرام واخد ذنوب. لا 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 الاغنيه دي مش حرام. لا. طب بص لو طلعت حرام قول لي هقفلها على طول. ماشي ماشي يلا. كل ده انا بنات، انت تبع المودة، لبسة لي برمودة،
استغفر الله العظيم يا رب. يا عم انا خلاص كل يوم بتسمعني ذنوب واغاني، انا مش عايز اسمع اغاني تاني. والله انت عقدتني في نفسي. طب اغنيه امبارح كانت حرام ليه بقى؟ يا سلام، وانت ما سمعتش كلامها؟ قال في البحر سمكه بتزق سمكه، ايه اللي في الادب دي؟ المفروض السمك ينسي باحترام ومفيش اختلاط. قال عصبت واقف صياد بسبكه. صياد بشبكه، ده صياد بقرون اللي واقف ينظم في المليطه دي. استغفر الله العظيم، انا مش هسمع اغاني تاني خلاص. على فكره يا دي انت، انت متطرف. يعني ايه؟ يعني ارهابي. يعني بوليس هيجي ياخدني من البيت كل يوم زي بابا؟ طب وبعدين؟ ما تقلقش خلاص، اصل انت صاحبي، هروح ادافع عنك زي ما بابا بيدافع عن المجرمين، واقول له يا سيد القاضي سيب زيزو ده صاحبي والله، ومعاه في الكلاس وحلو ومش بيعمل حاجه والله، سيبه كده. الحمد لله الحمد لله. انت حبيبي، انت صديق وفي، انا اصلا فخور ان انت صديقي، بثق فيك. مالك انت طويل قوي يا عم؟ طويل ايه ده؟ انا بالنسبه لعيلتنا عادي اصلا كذب. ده انا اخويا الوسطاني من كتر ما بيخبط في النجف وسطه بايظ، وبابا مش بشوفه بقى، بشوف ركب معديه في البيت. والله عيله غريبه. طب هو بابا مش بيبوسك كل يوم وهو نازل رايح الشغل؟ ساعات بقى، بس بطل اطلع له في السباك وهو ينزل الشارع يبوسني ويمشي. امبارح واول ما شفتوش ليه؟ ماما كانت ناطره الغسيل، والبوكسر بتاع بابا كبير قوي، قفل العماره كلها، محدش عارف يروح شغله بقاله يومين. ايه ده زيزو والنبي، طب ممكن ابقى اجي اتصور وانا باكل باباك؟ ان شاء الله. انت عارف مين اللي بيصعب عليا في العيله دي؟ مين؟ ماما. ليه؟ قد كده بندوس عليها غلط واحنا ماشيين. معلش. بقول لك ايه، يلا بقى نلعب لعبه حلال بقى. يلا نلعب تسابيح. تسابيح؟ انت تسبح وانا ادي عليك. يلا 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 دي. بس خلاص ما تعيطوش، اللي عرفت ان ما حدش هيلعب لنا، يلا نلعب. ولا يا نور ايه؟ ما تقولش لشعبان ان انا مستخبي هنا. ها حاضر. ولا يا نور ايه؟ ما تقولش لهشام ان انا مستخبي هنا. ها حاضر. قلت له ليه يا حمار؟ هات. ايه ده؟ ولا شعبان، ياد يا شعبان، هات ياد السندوتش، ياد يا شعبان، يا هات حته ياد يا شعبان، يا ما يبقاش كده، يا هات حته ياد يا شعبان، يا هات حته ياد يا شعبان، يا حته صغيره، ياد يا شعبان، ياد يا شعبان، هات حته، يا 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 شعبان، يا ما تبقاش كده، يا ما انا بديك ياد هات حته، يا ده انت حته صغيره، يا شعبان، يا شعبان. يا ده قول لامي يا ده شعبان، يا ما يبقاش قلبك اسود، يا شعبان هات حته، يا شعبان، يا ده هات حته، يا ما يبقاش قلبك كده، يا ده هات حته، يا ده احنا لسه مصاحبين، يا ده هات حته، يا يا ناد انت، يا ولا يخرب بيت ايامك. خد يا عم، يا ابن الكب. الطفل ده، الطفل الاعجوبه ده، يخرب بيت ايامك. عايز ايه؟ بقول لك ايه، انتوا صيفتوا فين السنه دي؟ احنا صيفنا في مارينا. ايه ده بجد؟ والله احنا صيفنا في مراسي. قذره، مارينا احلى. لا مراسي احلى. مارينا. مراسي. مارينا. مراسي. ولا يا نور ايه، انتوا صيفتوا فين السنه دي؟ احنا صيفنا في راس البر. ايه ده، دي غابه دي ولا ايه؟
دي حته احلى من مارينا ومن مراسي، بس عشان انتوا ما رحتوهاش يا اخويا. يا عم اتنين ايه ده، انا اصلا عمري ما سمعت عن حته اسمها راس البر دي. لا فيه، اصل بابا كان عنده ندوه شعريه هناك وخدنا معاه. ايه ده، انت باباك شاعر؟ اه انا بابا هشام الكخ. ايه يا لا، وانت باباك هشام المخ؟ اه والله. ده انت بقى جامد قوي زي ابوك. ايوه بص، لسه كاتب قصيده هسمعها لك. يلا ماشي. راس البر يا راس البر، انت زيك بعد الشر. نقول تاني؟ لا. راس البر يا راس البر، انت زيك بعد الشر، جايلك حابب مش مضطر، قمت صحيت الجو حر، قلعت البنطلون. شيء بديهي. هو ده الشعر. اه طب على فكرة احنا بنعرف نقول شعر الباباك هشام واحسن منك 100 مرة. لا ما بتعرفوش. والمصحف بنعرف. طب ورين. قول له ده شعبان يا. اقول له. قول له. ايوه بخير. شعر ده مش شعر. بص بقى، راس البر دي من الاخر. شفت بنقول شعر ازاي؟ راس البر دي كلمة عيب. ايه؟ عيب؟ لا راس البر مش عيب، راس صدر هي اللي عيب معروف. اعرف بقى المناطق اللي عيب مش اللي من العيب. عشان انا مش هسافر معاك، مش هقعد اسافر معاك. حاضر. انت عارف يعني ايه راس البر اصلا؟ ها؟ عارف يعني ايه راس البر؟ ما عرفش ما عرفش ما عرفش ما عرفش. بص بابا ايه ده؟ جاب لي معاه سيف بينور وبيطلع اصوات. يا نهار ابيض، بيطلع اصوات؟ اه. طب طلع علينا صوت كده. بص بيعمل بيت بوكس ازاي؟ ورينا. ايه السيف المعفن ده؟ ما بيطلعش اصوات نظيفه؟ لا بيطلع. طب طلع علينا حاجه نظيفه. مانا مانا تاتارارارا مانا مانا